تعجبني. زنقة ستوري، زنقة ستوري، اللي ضحكني وتسليني. زنقة ستوري، زنقة ستوري، اللي ضحكني وتوالمني. هادي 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 زنقة ستوري، هادي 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 زنقة ستوري. أنا عمر من الخدمة للدار، كل شيء يمشي عندي على شهر. هذه عائلتي ما نشوفهاش بزاف. هذا جاري الصامت بوسعد، ال capot ديما طالع، كل صباح يهبلني ويدي ديما خامجين. هذا المدير ديالي ما يدير والو، يتكل عليا انا ندير كلش. وهذا القط الكحل، ملي تلاقيت به حياتي تبدلت. حبيتو تعرفوا كيفاش؟ صباح الخير. صباح الخير. أميرة أيمن هيا. صباح الخير عمر. اخير اخير جاري العزيز، واش صحة ولا صباح الخير؟ اخير. واش بيك عمر؟ وين راك؟ لاباس. واش كاين؟ ها؟ واش بيها؟ بس عمر اسمع نفهمك، انا عملك انا اخوك. نهار شباب اليوم. روح روح، غدوه غدوه غدوه. ادي الدراري للبحر. غدوه غدوه غدوه. يستنى يستنى رقبتي. غدوه غدوه. الله يسهل عمر. فضيلة روحي. صباح الخير. صباح الخير. وجدتي لي الملف تاع العشية؟ سي صالحي، اخي تعرف فضيلة خدمتك ديما واجدة. كاين بزاف محوسوا على راسي ويستناو فيا باش نهردها، بصح ما نهردهاش. خلينا منهم. وجدي لي الملف يكون مرتب مليح مليح، هكذا باش المدير يعجبو. فهمتي؟ معليش. خذي هذا ديري مع تاع البارحة. أميرة أيمن اجروا صوتوا بديكم جا راح الحال. حتى سيدة هاي سيدة اجري صحي ليا حطي اجري انا نستناك برا. الو فضيلة، اسمعي واش بك هاد الايامات؟ ما راكيش مليحة؟ با معليش معليش. اسمعي واش ديري الملف ونحبو يكون مرتب مليح مليح. ايوا شوفي المعلم قال لي عليك. قال لي قولها ماذا بها ما تجيبليش كاع وليدها الاداره، ماذا بيا نقولها لك انا خير ما يقول لكش واحد اخر. ايه كي تعرفي المعلم. اوه دوك نعيط لك. الو صحة سي المدير، راك تعرفني كل شيء واجد، ما تكسرش راسك، غير ال marché نجيبوه ربي كبير. واش قلت لي؟ المنافس ما يدير والو، ما يدير والو، ما خلي والو للزهر. فضيلة وجبتي لي الورق هذوك؟ ايه وجبتهم. عطيني نسقم لك ال dossier. انا مجروبة. استنى نوريك حاجة. وليدي رسمك، وليدي شافك هو يرسم فيك. شحال كنت شباب. إيه. على بالك قلت رسم. لا مالا خلي الباليزة. يشبه لي، يشبه لي. شبابة. انت ديما هكذا ديما هكذا، قلت لك هذه ديري هنا، هذه هنا، هذا حتى هنا. ما عليك ما عليك. بصح هنا ديري شوية. بابا جبت 20 20. بابا جبت 20 20. صح وليدي. جبت 20 20. هاك 20,000 والطيرة. جاب كرت يا عمر. هذا انت ال cordon راح لك، ال cordon يا بحيلك، ال cordon ال cordon. جيب لي les clés انا ندبر راسي، جيب لي les clés ندبر راسي، نخدمهم لك، نخدم نردها لك بوبيه. اعطيني. الروضة. الروضة شبيها؟ ارواح وين الروضة؟ هادي وهادي. الروضة. عمر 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 عمر، نخدم لك الروضة، نخدم لك الروضة. الو فضيلة، طبري راسك، يستناو 2 دقائق 3 دقائق، قلت راني في الطريق، راني لاحق قلت لك. اسمعي والله ما ربي واش صرا ليا. طوموبيل فضيلة، تليفون فضيلة، تليفون تليفون. التليفون، هذا التليفون تاعي. الو شكون؟ فضيلة. فضيلة فضيلة، تليفون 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 تليفون. هايدي فوتك. شكون ده؟ واش نقول له؟ واش نقول له؟ ما تقلقيش يا قل له، اش قل له؟ جا عمر، عمر فضيلة، جا عمر، جا جا عمر، هذا مع فضيلة. وليدو ملي portable. واش نقول له؟ ما تقلقيش. ملي portable هاني مقلق. دقيقة دوك نعطي له. ها دقيقة نكمل مع ده مع فضيلة وبعد جوزولك. عندي اجتماع. هاكا فضيلة ما كملتلكش وقبيله جرى بزاف. يدور بشوية ينقص. هاي كوبات. عندك شي زين تنعاود فضيلة؟ مازال ما كملتلاش فضيلة. مثلي portable يرحم والديك، يرحم والديك. خلاص صحيت. انا ما درتش مع فضيلة، روح الاجتماع هذا مع فضيلة. الو الو فضيلة، انا تاع مقبل. مدي portable يرحم والديك. والدينا والديك. دقيقة دقيقة فضيلة، انا تاع مقبله تو مقلق. مدي portable، مدي portable. ولا حبيت portable. ويا عمالة تخلي الباليزة. oui ما تقطعيش. وين عمر؟ كوبي نشوف كوبي. ايوا وش بيه؟ وين منا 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 اكتيفي اكتيفي. فضيلة كيف قلت لك انا عقابو. وين راه؟ وين راه؟ ما تكوبيش فضيلة، ما تقلقيش. دوك نحكمو نجيبو، دوك نحكمو نجيبولك. هاي شوفوا فيا اكتيفي اكتيفي. خويا عين الله وراسك، اغصب اغصب اغصب. عين الله. نعم. ولا راك تنهد. هذه حكاية خويا طويلة بزاف. اغصب اغصب اغصب. حكاية طويلة. نعم. احكي لي ما هجموا بها الطريق. على بالك واش صار لي اليوم؟ سرقوا لي portable وعندي اجتماع، وهذا الاجتماع هذا مهم بزاف بزاف، ولازم نكون عند 8 وراهي 8:30. راني retard يا خويا، ماذا بك يا خويا نخلصك كيما تحب. راك retard. نعم. خلصني كيما تحب. نعم. سرقوا لك portable. نعم. عندك اجتماع مهم، انا نديرك عندي طريق مهم. يا خويا علاش دير لي هكذا؟ علاش يا خويا؟ واحد يضحك واحد همه، علاش خويا علاش؟ يا خويا ما درت لك والو تاني طلعت. صاحبي يا صاحبي واش صار لي انا؟ واش صرا لك؟ وانت taxieur ولا انت واش؟ ماشي taxieur. واش انت؟ انا خوان. سراق. انا خوان forcé. انت ما كنتش مع ال bandits هذا؟ لا لا انا وحدي. وحدك؟ انا ومرتي ونسي وامها. مرتك مرتي ويماها وانا. اسمع خويا وراسك حبسني، قلت لك عندي اجتماع. بقى لي مشكل عذاب برك. واش بيك؟ مشكل عذاب وهذا ما كان وانا فرينا ان شاء الله. 50 وانا صابره، شحال نزيد نصبر؟ سيدي صبري علاه سيدي، عامين، 3 سنين، 4، 5، 6، 7 ورا المشكل. علاه مازالكي صغيرة. هاني نحل الباب، هاني نقول لك كروسه مبلوكيه. مبلوكيه ثاني؟ علاش يا خويا علاش علاش؟ كيف علاش يا خويا؟ لقط لك حال التليفون وانت تانيك. لقط لك حال التليفون وانا تانيك ومرتي الذهب المها. هذا الذهب هذا. ايدي من عند المول بوشيط. دخلت وقلت له حرام. ايوا سرقتوا les portables، ها جريتو مورايا. انا ما جيتش مورايا. هذا الداب هذا. هذاك الداب تاع مرتك. تاع مرتك. شوفوني روح، شوفوني روح، شوفوني. وربي العالمين ما تنساش سوسو، على بالك واش قال ربي؟ قال لك تزوجوا تزوجوا فقراء ويغنيكم الله يا بحيلك. ايه هذه شابه. هذيك سوسو تاع مرتي، هذيك اللي هبلتني عليها مرتي، هذيك اللي هبلتني عليها مرتي. مرتك هايلك. انا يا خويا اللقاء. حسين شفت لي السلسلة تاع ذهب وما قلتليش، وصباحك نيرفي فيها وانت جبت لي سلسلة كنت تخبيها. هي السلسلة شحال شاب، هذه غالية. غالية، ما هو جيب هذه، جيب. ديرها لي، ديرها لي. هلا سوسو ما نتزوج. كيفاش هذا؟ مليحة هذه، جيب السوق. واش معناتها؟ ما تزوجش يا سوسو. حسين ما تزوجش، ما تزوجش. يا فراك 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 فراك. سي المدير اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي، كلامك هو الكبير، قطعتك غير بالعسل. نحكي لك، نحكي لك، أنا متحوس علاش ما درت والو. على بالك الصباح عاد بقط هكذا قلت حل، ومن بعد داولي تليفون، ومن بعد جراو مورايا، ومن بعد المصيبة. نعم قلت لك القط، قلت لك حل، ها قلت لك حل، هو وراه وراه، قلت لك حل. مشينا. القط القط القط. وين كنت عمر؟ نقول لك حاجة عمر، تنسى الناس ملاح، نبغيك بزاف بزاف بزاف، وربي يعلم، ربي يعلم قداش نبغيك، على خاطر راك إنسان خدام، نتكل عليك بزاف بزاف بزاف. نقول لك حاجة، كش ما يصرى في الشركة هذه، تشعل النار وما نعرف كش ما يصرى، نرقد مهني. على بالي راك هنا، راك واقف ونتكل عليك. نحبك بزاف يا عمر. نقول لك حاجة اخرى، علاش مانيش حاب نخطي هاد الشركة؟ على خاطر راني خايف كون نروح يجي واحد يريب الشي اللي بنيته الكل هاد العوام. انت عندي ثقة فيك، وزيد راني فرحان بيك بزاف بزاف بزاف، وهادي راني مداير فيك ثقة كبيرة. زيد نفهمك في حاجة اخرى، اسمع لي مليح. ال look تاعك هذا عجبني بزاف. شوف، نعطيك عطله، روح ترتاح، ارتاح مخك، اقعد اسبوع ولي. بصح كي تولي لازم كي تولي تشعل، توقف اكثر في هاد الشركة هادي باش الناس بكل تعجبك. لازم الشي يمشي اكثر من دركا، لازم les affaires يكونوا ملاح. راني نتكل عليك. قول لي شنو الملف هذا؟ والو ماشي ملف. بارك الله فيك سيدي المدير. هاي على خير. شحال عطاوك vacances؟ يومين؟ 3 ايام؟ ما تقوليش السمانه. شحال؟ الولاد واش تخمو ولا نروحو ندوزو يامات في البحر؟ هيا طلعوا روحوا نلبسوا ونديكم للبحر. هيا ازرق بالعقل بالك وطيحوا. واش كاين؟ ما كاين والو. فكرتني في هذوك الايام كي كنت تنوض الصباح تحكم الخبز وتعمره بالزبده وتغمس في القهوة تاعك، ولا كي كنت تدخل من الخدمة تروح قباله للطنجره تاكل منها والدجاج تقسمه بيديك. كنت تحب تلعب مع الولاد، كنا عايشين ملاحة، كنا عايشين ملاح. وراهم هذوك الايام. واحد الوقت كنت نقول بحرت عمر اللي نحبه. هيا نروحو. هيا نروح نلبس حوايجي ونديكم. هيا نوضي. هيا روح شد العقل. صحيت. صح ابو سعد، واش راك؟ ça va ابو سعد، راك مليح؟ صباح الخير ابو سعد، ربيتك اي مليحة. واش اكو راحلين؟ لا رانا غير هنا برك. انت راك ديما هنا، عسنا الدار وراسك. قطة صغيرة اسمها نميرة، شعرها طويل، وجهها قصير، أصباغها لونها أسود، لونها أسود، لونها أسود.